حذف سطر موجود ضمن مجال. درسنا اليوم هو كيف نتعلم نحذف سطر موجود في مجال. هذا السطر لنفترض أنه هنا. الآن سوف نطلب من البرنامج أنه يأخذ عدد الأسطر الموجودة ثم يقوم بعملية حذف هذا الأسطر. لنلاحظ البرمجة. السطر الأول يقوم بعملية التحسس بعدد الأسطر التي هي موجودة، ثم السطر الثاني يأخذ عدد كل الأسطر، ثم السطر الثالث يقوم بالجمع، فإذا نحصل على عدد 5. في هذه الحالة الحلقة سوف تجول 5 مرات في هذه الأسطر، وتقول إنها أخذت آخر سطر رقم 5 وتأكدت أن عددها مجموعها محتواتها يساوي 0، فإذا تقوم بحذفه، حذف السطر الذي تقف عليه. نلاحظ أن رقم 5 لا يحذف ورقم 4 لا يحذف، أما رقم 3 فإنه سوف يحذف، والآن لاحظنا أنه تم حذف السطر الثالث، وبذلك حصلنا على أن البيانات الموجودة كلها مليئة بالبيانات ولا يوجد أي سطر فارغ. عندما نفرغ هذا السطر ونلاحظ أننا في هذه الحالة لدينا 4 أسطر، هذا السطر الذي هو أيضا رقم 3 سوف يتم حذفه. سطر 2 لا، سطر 1 لا، انتهت البرمجة جميلة جدا. نستطيع أن نعوض عن هذه الأسطر بهذا السطر الذي تم دمجه مع بعض. أن list row عبارة عن active sheet unsaid range row ناقص 1، فإذا النتيجة هي 0، زائد active sheet unsaid row account عدد كل الأسطر، فإذا بهذه الحالة زائد 0 زائد 5 يطلع معنا 5 ونحصل على الناتج، أفضل من أن نجزئ هذه البيانات. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة بأمان الله.